السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو هذا وانتم بصحة جيدة يا ربي الحبيب. اليوم جيت نشارك معكم نهاري في البادية. كما كتشوفوا معايا واحد الشتاء تبارك الله كانت، ودابا خرجت واحد الشميشه. شوفوا معايا الشميشه تبارك الله، عرفتي فاش كطيح الشتاء وكتخرج الشميشه واحد الجو زوين بزاف. ويلا طاحت شوية ديال الشتاء تبارك الله كما كتشوفوا، ناض شوية ديال الربيع، بدات كتبان شوية ديال الخضوره. كما كتشوفوا هذه المنطقة هذه جات مواطيه و village غير صغيور ودايرين بها الجبال. شوفوا معايا جاي village صغير وداير به الجبال بزاف كما كتشوفوا. شوفوا معايا تبارك الله واحد الجو واعر ما شهيتكم فيه. عرفتي والزيتون تبارك الله موجود هنايا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا معايا صراحة الجو واعر بزاف. جيت قريبه لواحد الجبل غادي نوريه لكم. شوفوا معايا كله زيتون تبارك الله، عرفتي جو زوين بزاف. عرفتي والناس كطيب الخبز واحد الجيران ديالنا كيطيبوا الخبز على العواد، عرفتي الريحة الخبز تبارك الله كتضرب من هنايا، واحد الريحة كتشهي. راهي واحد الفران والريحه الخبز تبارك الله واصله حتى لهنا. شوف تبارك الله اجواء زوينة ومشمشه. شوفوا تبارك الله راه يلا كي طاحت الشتا، كتشوفوا معايا الربيع تبارك الله بدا كينوض. ايوا وهنا جيت نشارك معكم الفطور ديالنا. كما كتشوفوا الفطور ديالنا فطور طبيعي، هذه الحرشه بالزعتر كتجي بنينه ولذيذه. كما كتشوفوا معايا صراحة الدواء ديال هذا البرد، كنقبضوا الحرشه وكنطحنوا مع هذاك الزعتر اللي كيكون خضر، ماشي الزعتر اليابس، الزعتر كيكون خضر، وكن نديروا بها الحريشه ديالنا. راه صراحة كتجي بنينه بزاف. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اشتراك القناة، ديروا لي like و commentaire زوين. هنا جيت نشارك معكم غدايا. خديت الحوت نقيته مزيان، درت فيه القزبر والثومه والملحه والتحميره والكمون الحامض والحار، وشرملته مزيان. غندوز نصوبو في الطحين. هنايا راني كما كتشوفوا معايا راني رقدته بعدا قبل تشرب ليا داك الشرموله، فلحته مع الجناب وعاد كندوزو في الطحين مزيان. كما كتشوفوا معايا راه عامر بشرموله من داخل ومن برا باش كيجي بنين. هاد الحوت اللي كيكون كبير خصو يتشرمل ويترقد باش كتدخل فيه داك المليحه والشرميله باش كيجي زوين. هنا غادي نمشي نسخن المقيله ديالي وغندير فيها الحوت. هنايا كما كتشوفوا سخنت المقيله حتى كيكون الزيت سخون وعاد كنديروا فيه الحوت. كما كتشوفوا معايا راه كنخلي l'espace ما بين وحده ووحده باش كيدخلوا الطياب وكيجي صراحة زوين بزاف. هنايا راني قليت وكما كتشوفوا كيجي زوين، درته مع اللوبيا. وهنايا كما كتشوفوا تبارك الله اللوبيا الزيتون. صراحة انا راني مشيت لقط الزيتون، ما يمكنش ما ناكلش الزيتون صراحة. اللوبيا والحوت والزيتون شي حاجة واو، شي حاجة زوينة بزاف. بالصحة والراحة غداكم وبصحه والراحة غدانا. ايوا هنا خوتي خواتاتي تغدينا وسالينا. ايوا قال لك تغدى وتمشى. ماشي تغدى وتمدى، لا تغدى وتمشى. ايوا جينا نحيدو الزيتون من هانيت، نديرو شوية ديال الرياضة. تبارك الله جينا الزيتونه هذه عامر تبارك الله فيه الزيتون ما شاء الله، جينا نحيدو منها الزيتون. ايوا وغادي نقول لكم بسلام عليكم وتبقاو على خير اخوتي خواتاتي. الا وصلتوا حتى لهنا كما العادة ما تنساونيش من like وما تنساونيش من commentaire زوين، اشتركوا معايا في القناة فضلا وليس امر، ونقول لكم سلام عليكم وتبقاو على خير.